قال سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه كنت واقفا يوم بدر وغلامان من الأنصار معاذ بن عفراء ومعوذ بن عفراء عن يميني وشمالي التفت إلي أحدهما وقال لسير من صاحبه يا عم هل تعرف أبا جهل؟ قلت له نعم لكن ماذا تريد منه؟ قال لي أخبرت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم أرنيه يا عمي فإني أعطيت الله عهدا لو رأيته فأقتله أو أموت دونه. وقال لسيرا من صاحبه أرنيه يا عمي فإني عاهدت الله عهدا إن عايدته فأضربه بسيفي حتى أقتله. فبين أنا كذلك إذا برز أبو جهل فقلت لهما ألا ترياني هذا صاحبكم هذا أبو جهل فشد عليه مثل صقرين حتى ضربه ثم انصرف إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبراه وقال النبي صلى الله عليه وسلم لهما أيكما قتله؟ قال كل منهما أنا قتلته يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل مسحتما سيفيكما؟ قال لا. فنظر النبي صلى الله عليه وسلم في سيفين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاهما قتله.